بسم الله الرحمن الرحيم، واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. أهلا وسهلا حبايبي تلامذة الصف الأول الابتدائي. النهاردة إن شاء الله هنشرح حرف الألف بحركاته وشكله، هنعرفه كله من كتاب سلاح التلميذ. أول حاجة كده هنبص على حرف الألف. طبعا انا هقول وانت تبص معايا وتنطق معايا الصوت، عشان عايزين النهارده هنتعلم صوت حرف الالف. يلا قول ورايا. الف ده اسمه ايه؟ الف. اسمه ايه؟ الف. اسمه ايه؟ الف. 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 خلاص، هنشرح بقى النهارده حركات الالف. انا هكتبه اهوت من فوق السطر لحد ما انزل على السطر واقف، منزلش تحت السطر، يعني ما اعملش كده. خلاص، احط الهمزة فوقيه. يبقى ده اللي صح ولا ده اللي صح؟ طبعا ده اللي صح. يبقى ده اسمه الف. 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 كل حاجة في الدنيا ليها اسم. زي انت كده يا حبيبي، اسمك محمد، احمد، محمود، منى، مريم، ندى، اسامي اهو بنات وصبيان. خلاص، يبقى احنا كده عندنا الف. يبقى ده اسمه ايه؟ الف. طب الالف ده ليه حركات تانية او ليه اصوات تانية. ايه الاصوات التانية يا ميس؟ الاصوات بتاعتنا بتتغير في نطق الحرف. مثلا انا هكتب لكم اهوت كذا الف. الف. هنزل الهمزة تحت بردك الف، واحط فوق الف، واحط كمان الف. خدنا الفات كتير اهو. يبقى ده اسمه ايه؟ الف. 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 زيك انت كده. انت دلوقتي اسمك احمد، وشكلك هو شكلك ما بيتغيرش. احمد زي ما هو. لكن ايه اللي ممكن يتغير في احمد؟ ممكن يلبس قميص احمر النهارده، بكره يلبس تيشيرت ازرق، بعده يلبس رصاصي، بعد كده يلبس مره قبعه، البس شورت، البس بنطلون، البس نظاره. اهو انا كده بغير في شكلي، صح؟ بغير في شكلي. لكن انا احمد، خلاص انا احمد ما اتغيرتش، هو انا الشخص. يبقى انت احمد ما اتغيرتش، ولكن ايه اللي بيتغير فيك؟ ان انت بتغير ملابسك. مره البس قميص لونه كذا لونه كذا، البس تيشيرت، شورت، نظاره، قبعه، يوم البس ده يوم البس ده يوم البس ده، فبغير. ولكن انت نفسك اسمك ايه؟ احمد، ما اتغيرتش. النهارده بردك عندنا حرف الالف هنشرحه، بس احنا عايزينه بردك يغير. طب هيغير ملابس؟ هو الالف بيلبس، هنعتبره ان هو بيلبس، هنعتبره اللي هو ايه؟ بيلبس. مرة هيلبس قبعة فوق، يلبس حذاء تحت، يلبس نظارة كده، يغير من شكله. طب هل الشكل بتاعه ده لما ما يتغير هيتنطق بصوت مختلف؟ ايوه، هنسمع له صوت مختلف. يعني زميلك النهارده شافك، ايه ده انت لابس قميص اصفر، الله جميل، الله انت لابس قميص احمر، انت لابس تيشيرت النهارده ازرق. يبقى دي كده ايه؟ تغير في الملابس والالوان. لكن الالف هيتغير في الصوت. عفوا. لكن الالف هيتغير في الصوت. لو احنا لاحظنا ان هنا 3 الفات شبه بعض، يعني الف
همزته فوق وألف همزته فوق وألف همزته فوق، والألف ده جت همزته تحت. هعتبر ان الألف ده اهو الأولاني تعال لبسوه ايه؟ طاقية أو قبعة. يلا لبسوه القبعة. النهاردة لبس القبعة. يبقى القبعة هنا هي انت لما تلبسها اسمها قبعة، انما لما تتحط فوق حرف الالف. وعايزين بقى اهم حاجة بردك نعرف يا حبايبي اسم الحركات اللي احنا بنحطها. محدش يقول لي دي اسمها شرطة، ما اسمهاش شرطة، دي ليها اسم زيك تمام، اسمها ايه؟ فتحة. يبقى اللي فوق دي اللي احنا شبهناها بالقبعة اللي انت لابسها فوق راسك اسمها فتحة. اسمها ايه؟ فتحة. يلا قول ورايا: فتحة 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 فتحة، ونرددها لحد ما اعرفها. انت بقى بتلعب وشقي ولابس القبعة وايه، ورحت متشقلب وقلت لزملائك انا بعرف اتشقلب، ورحت متشقلب وجايب راسك تحت ورجليك فوق، وجايب راسك تحت ورجليك ايه؟ فوق. فلما اتشقلبت راسك تحت هتنها فوق ولا هتنزل تحت؟ هتنزل فوق هتنزل تحت القبعة، نزلت تحت اهي. يبقى فوق بقت اسمها فتحة، اما نزلت تحت هتبقى ليها اسم تاني. يلا نحفظوه، اسمه كسرة. يلا قول ورايا: كسرة كسرة. يبقى لما كانت فوق اسمها ايه؟ فتحة، اما نزلت تحت كسرة. يبقى لما طلعت فوق فتحة، نزلت تحت كسرة. راحت لافف بقى تاني، وهو بيلف بقى عشان ينعدل اهوت، راح معدول وراح قايل يا دماغي انا دايخ انا دايخ، دماغي لفه دماغي لفه، ودماغه بتلف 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 اهي لحد ما ريحت شويه. واللفه دي اسمها ضمه. اللفه دي اسمها ايه؟ ضمه. يبقى انا فوق واقف معدول بلعب كويس، والقبعة بتاعتي فوق راسي اسمها فتحة. اتنططت شوية واتشقلبت خليت راسي تحت ورجليا فوق، نزلت القبعة تحت بقت اسمها كسرة. قمت انعدلت تاني في عدلتي دماغي لفت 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 بقت اسمها ضمة. اسمها ايه؟ ضمة. يلا نعرف اسم الحركات تاني: فتحة كسرة ضمة. انا هقول وانتوا قولوا ورايا: فتحة، فوق تبقى فتحة، تحت تبقى كسرة، لفت ودماغها لف بقت اسمها ضمة. يبقى فتحة كسرة ضمة، فتحة كسرة ضمة. جت بقى الدنيا ضلمت وعايز ينام ويرتاح، فيقعد في سكون وهدوء ويسكت بقى خالص. يسكت بقى خالص، وقف سكت، عايز هدوء، تبقى دي اسمها ايه؟ سكون. يبقى الحركة اللي فوق دي اسمها ايه؟ سكون. حركة افتكرها بالحركات اللي انا بلعبها في النادي. حركات ازاي يا ميس؟ دلوقتي المدرب بيقولك ارفع ايديك فوق بترفع، نزلها بتنزلها، لف ايديك وضمها بتضمها، اثبت بتقف ثابت. دي كده حركات احنا بندرب بيها جسمنا علشان يبقى جسمنا رياضي وصحي وقوي، مش كده؟ يبقى احنا كده دربنا جسمنا بالحركات بايدينا بقى برجلينا. طيب كمان احنا عايزين نحرك لساننا وندربه. لساننا بيتحرك بالايه؟ بالحركات اللي احنا لسه متعلمينها دلوقتي. طب ماما هتعلمنا ايه بقى؟ تعالى ندربه الحركات ببقنا.
نتدربهم ازاي يا ميس؟ دلوقتي هقول لك فتحه تيجي فاتح بقك، هقول لك كسره هتقول لي اكسر بقي، لا بعد الشر عليك من كسر بقك. هتعمل ايه؟ هتضحك ضحكه جميله خفيفه كده. يبقى لما اقول لك فتحه هتفتح بقك، كسره هتضحك ابتسامه خفيفه. يبقى لما اقول لك فتحه هتفتح بقك، كسره هتضحك ابتسامه خفيفه. طب ضمه هضم بقي كأنك مثلا ماما بتقولك ايه، هات بوسه او هاتي بوسه، ها حركه البوسه مش بتمد بقك كده لقدام، يبقى دي اسمها ضمه. يبقى هضم بقي لقدام. يبقى تعالوا نتدربوا. طب لو سكون هقف اوقف بقي محركهوش. خلاص يلا تعالوا نتدربوا بقى. هقول فتحه انت تفتح بقك، كسره هتضحك، ضمه هتضم، سكون هتوقف. خلاص وتلعبوها بقى انت واصدقائك او انت واصحابك او ماما، انت وماما تلعبوها سوا. خلاص يلا فتحه فتحت بقك برافو، كسره ضحكت برافو، ضمه مديت شفايفك قدام برافو، سكون هقف. هفضل اعمل الحركات ديت بشفايفي كده علشان اتعود على حركة الفتح ازاي والكسر والضم والسكون، ويبقى ديت الحركات بتاعتنا اللي احنا هنتدرب عليها. يبقى احنا خلاص كده عرفنا ان فتحة كسرة ضمة سكون، فتحة كسرة ضمة سكون. طيب انا كده عرفت اساميهم. طب الالف بقى يا ميس صوته بيتغير ازاي مع الحركات دي؟ احنا قلنا خلاص ان هو اسمه الف. يلا بقى تعال ندلعوه بحركاته، تعال ندلعوه كده. ها الالف نحط عليه فتحه هندلعه ونقول له ايه؟ يلا قول ورايا مش عايزه بقى نطق طويل واقول اصل في ناس يقولوا انا عايزه نطقت حركه واحده وبسرعه يبقى الالف هنا اسمه ايه؟ يلا قول ورايا الف فتحه الف فتحه الف فتحه سامعين الصوت؟ الف فتحه يبقى الالف جه عليه فتحه اسمه ايه؟ طب جت بقى راسه وقعت تحت الكسره يبقى اسمها ايه؟ اي الف كسره اي الف كسره الف كسره الف كسره اي. طب الف ضمه الف ضمه ما اقولش الف ضمه الف ضمه اي. تعال ندربوا بقى اطفالنا بالترتيب وبالاختلاف. اي او اي اي او اي او اي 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 او اي او اي او اي او. خلاص لحد ما نلاقي ان الطفل خلاص اتقنها وفهمها كويس وعرفها خلاص. لو جت في اي كلمة يبقى في اي كلمة اسمها او اي او خلاص. طب واللي عليها السكون بقى احنا قلنا هنقف، يعني هنسكت يا ميس مش هننطق اي صوت؟ لا طبعا لازم يكون في صوت. ازاي مش هيبقى في صوت يعني؟ طبعا هيكون في صوت، بس هوقف الصوت ده عند حركته. وانا لما بقول مش بيطلع من نص صوتي من نص زوري. حط صباعك كده عند زورك واسمع الصوت وحس بحركته. هتلاقي عند صباعك كده حركة الالف اهو اي او. هتلاقي كده الصوت نازل عند زورك من فوق اهوت. وهنقوله بقى في للاسف معلمين بيقولوا ان ده اسمه
ومحفظين العيال ان اسمه أ. هو ما اسمهوش أ. هو انا دلوقتي لو جيت مثلا قلت ايه، اقرا لي مثلا رأس، هيقول لي رأ، فأ، كأ، ما ينفعش. يبقى كده انت عرفت ان الحرف ده غلط. طب يا مس هقف عليه؟ لازم لما انطق حرف الالف اللي عليه سكون يا حبايبي لازما يكون فيه حرف يسبقه، لازما يكون فيه حرف يسبقه متحرك. يعني ايه متحرك؟ قلنا يا اما عليه فتح يا اما كسر يا اما ضم، ما ينفعش اقول ده لوحده. هل ينفع السكون الالف لما بيبقى عليه سكون او اي حرف يتنطق لوحده؟ طبعا لا، ما ينفعش يتنطق لوحده ابدا، لازم ينطق مع اللي قبله او مع اللي يسبقه. يعني انا مثلا هكتب لكم دلوقتي اهوت الف، احنا خدنا ده اسمه ايه؟ طب لو كتبنا الف كمان جنبه بس حطينا على سكون، يبقى دول كده احنا كده كتبنا كام الف؟ 2، مش كده؟ يبقى احنا كده اذا لما بنقول انا ما بنطقش الف واحد، انا بنطق الفين. فبقول بنطق الاول المتحرك ونزلت بالسكون فبقول شايفين ازاي؟ طب لو عايزه اكسره احط الكسره وبرضك الالف جنبه سكون هقول ايه؟ إيه. طب لو عليه ضمه وبرضك الالف عليه سكون هقول ايه؟ او. يلا تاني إيه او إيه او. يبقى هو ما اسموش لوحده، ده لازم يكون فيه قبله. وانا عملت لكم الالف عشان تبقوا عارفين ان ده كده الاتنين مع بعض او اي او او. طب لو انا عايزه احط يا ميس حرف تاني وماله، براحتك يا قلبي حط. يلا تعال نحط مثلا حرف التاء ونطلعه بالالف فهقول ايه؟ تاء. طب لو حطيت مثلا الباء عليها ضمه بق. شفتوا؟ عشان نتدرب بس. مثلا لو السين على كسرة سي، يبقى تاء بق سي إيه أو. طب لو عايز حرف تاني هكتب الراء ونحط الألف مثلا راء شايفين؟ ف ك ياء. يبقى أنا هنا نطقت أقول فأ كأ يأ رأ. ينفع؟ لا طبعا، احنا نطقت صوت واحد بس ولكن مع الحرف اللي قبله، فقلت رأ س سي جو تأ إي أو ف ك يأ. سامعين الألف وقف ازاي في زوري؟ عشان كده بقول عليه وقف، عشان كده بقول عليه وقف. أنا ممكن أدرب طفلي أنطق الحرف بالفتح مثلا من الآ للياء، من حرف الألف لحد حرف الياء مع الألف السكون، يعني أقول بق تق ث ياء لحد النهاية، وأرجع أكسر إي بردك لحد النهاية، وأرجع أضم بردك لحد النهاية. يبقى أنا كده دربت ابني على حركة الألف الساكن من غير ما أقول خلاص. يبقى احنا كده يا حبايبي اتعلمنا حركات الألف كله بتغيير اللبس بتاعه. فقلنا قبعة فوق اتشقلط او اتشقلب، جاب راسه تحت ورجليه فوق وبقت القبعة تحت، بقى اسمها كسرة قام وتعدل بقى ولف ودماغه لفت من لما اتشقلب لتحت فدماغه لفت وقعد يقول دماغي لفت دماغي لفت، بقت اسمها الضمة، فنقوله على جه الالف عليه سكون ما ينفعش نقراه لوحده، لازم اقراه مع اي حرف قبله. لو نفترض ر ت ف ك ي خلاص. ادي حرف الالف. يلا قولوا بقى معايا مره اي او بقى س او. خلاص هنتعود عليه كده وهنقراه وهنتعلم ونكتبه بقى في الكراسة وننزل بيه. هنبص بقى في الشرح بقى اللي في الكتاب او الكلمات اللي موجودة في الكتاب.
علشان نقرأها مع بعض ونعرف بردك صوت حرف الايه الألف. أول حاجة حبايبي هنبص على الصور اللي هم راسمينها، وهنلاحظ ان الصور ديت كلها بحركات الايه الألف. طب يا ترى يا ميس هي بالآ ولا بالإي ولا بالأو ولا بالألف السكون؟ تعالوا نشوف. ده اسمه ألف، خلاص عرفنا ان ده اسمه ايه ألف. ده ايه؟ أسد. يلا ننطق الصوت ونشوف الصوت بتاع بقنا. أول صوت سمعته ايه في ودانك؟ أسد. يبقى ده برافو أسد. طب ده ايه؟ أرنب. أرنب. أرنب كمان. أرنب كمان. يبقى كلهم مع بعض أرنب ولا أرانب؟ جمعناهم مع بعض يبقى اسمها ايه؟ أرانب. أرانب. طب اللي حوالين الأسد والأرانب ديت ايه؟ مش دي أشجار؟ أشجار. أشجار. يبقى أسد. أرانب. أشجار. كده عرفنا الصور اللي موجودة كلها موجودة بحرف الآ. طب هنيجوا هنا. تأكد من نطق طفلك لكلمات حرف ألف بصورة صحيحة. هنا طبعا الألف ملون باللون الأحمر اهو. هنقرأ أول حاجة اللي لابس قبعة فوق اهي، قلنا نفتح البق يبقى اسمه ايه؟ طب دي صورة ايه؟ أناناس. يلا نقولها أناناس. أناناس. طب دي صورة ايه؟ ألوان. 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 طب دي صورة ايه؟ بنغسلها كل يوم بالفرشة والمعجون علشان تبقى نظيفة، وبيضحك اهو ومبينها اهيت. اسمها ايه؟ أسنان. أسنان. طب وده أنف. أنف. إشارة المرور واحنا بنعبر الطريق أو بنعدي الطريق. مش دي بتعرفنا امتى نقف وامتى نعدي؟ يلا دي اسمها ايه؟ إشارة. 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 البراد اللي ماما بتعمل فيه الشاي لبابا أو ليك يبقى اسمه ايه؟ إبريق. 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 يلا رفع صباعه اهوت، صباع واحد يبقى اسمه ايه؟ إصبع. إصبع. الإبرة اللي بنخيط بيها الملابس، ماما بتخيط الهدوم المقطعة بتاعتك يبقى اسمها ايه؟ إبرة. إبرة. يلا نشاور على الأذن اللي بنسمع بيها ونقوله ايه؟ أذن. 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 عندنا في البيت في ناس عندهم منها مرجحة. الأطفال بيتمرجحوا عليها وبيحبوها كلهم. اسمها ايه بقى؟ اسمهاش مرجحة، اسمها أرجوحة. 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 اللي موجود في البحر المالح طبعا بنشوفه من الغواصين بيصوروا في التلفزيون. اسمه ايه؟ أخطبوط. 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 ادي صورة الأم شايلة ابنها اهيت. أم. أم. طيب هنا بردك الألف السكون قلنا هينقرا لوحده. لا سامعين الصوت في زوري من جوه. هقول ايه؟ فأرو. فأرو. سورة الفأر، الفار يعني. كأسو. لما حد بيفوز في لعبة حاجة مش بياخد الكاس اسمه ايه؟ كأسو. كأسو أو كأس. الفأس اللي الفلاح بيستخدمه في الأرض اسمه ايه؟ فأسو. بيستخدمه في الأرض الزراعية علشان يزرع بيه. اسمه ايه؟ بيحفر بيه الأرض. فأسو.
فأسو أو فأس. ودي طبعا صورة ايه؟ الرأس، راسك. رأسو. يبقى إي أو ف ك ف ر. خلاص تعودنا كده على حركات حرف الألف جميعها حبايبي عشان نقدر ننطق. هنا بيقولك انطق حرف ألف ثم لونه متتبعا الاتجاهات الصحيحة للكتابة. عايزين نكتب حرف الألف زي ما كتبت قدامكم في الأول وأنا بشرح. عفوا. الألف قلنا نطلع من فوق، أعمل الهمزة وبعدين أطلع من فوق لحد ما أقف على السطر. ما ينفعش أنزل تحت السطر لحسن رجليه توجعه. دي انت الارض بتاعتك ينفع تحفر الارض وتنزل تحتيها؟ خلاص هي الارض ثابته، يبقى السطر ثابت، يبقى الالف هيقف على السطر. يبقى الارض بتاعت الالف اللي هي ايه؟ السطر. الارض بتاعت الالف اللي هي ايه؟ السطر. خلاص يبقى هقف لحد عندها ما انزلش تحت واقول الف، ولون من فوق لتحت، ولون طبعا الهمزه ملفوفه. خلاص. طب هنا الالف اللي همزته وقعت تحت اسمه ايه؟ اي. اسمه ايه؟ اي. هنطلع من فوق السطر وهنزل تحت واعمل همزته تحت السطر، الف كوره كده مفتوحه كده صغيره وارجع عليها واقول اي، ولونه بردك هنا من فوق لتحت، ولون الهمزه واقول اي. خلاص هناخد بقيه التدريبات. ادي حرف الالف. اقول لك انطق وصل حرف الف بالصور التي بها صوته. ده حرف الف خلاص عرفناه وحفظناه بحركاته وتمام. هنقرا بقى الصور اللي احنا لسه قاريينها وهوصلها. ك الالف موجود، ايوه ده واقف في زور يبقى الف اوصل. طب ده ايه؟ موز. جه صوت الف فيه؟ لا طبعا يبقى ما وصلهوش. طب ده فأس. جه صوت الف فيه؟ ايوه واقف بردك في زور سكون. طب ده رأس. جه سكون وقف في زور يبقى سكون. خلاص. ده علامة صح، دي اسمها صح. اسمها ايه؟ صح. اسمها ايه؟ صح. تحت حرف الالف اللي في اول الكلمة والالف المتصل اللي فيه الشرطة من هنا ده كده اسمه متصل، وده الالف اللي همزته وقعت تحت اسمه ايه في مجموعة الحروف الاتية. ده الف، ايوه احنا شطار وعرفنا خلاص وهنعمل صح. طب ده خدناه حرف الف؟ لا يبقى منجيش يمه. طب ده حرف الف بردك منجيش يمه. طب ده الف ايه قلنا؟ متصل. يعني ايه متصل؟ يعني بيشبك في الحروف. ممكن اتدرب في البيت مع ماما واشبك ايدي كده واقول متصل، وافصل واقول منفصل، متصل منفصل. خلاص وهتدرب بالطريقه دي واقول متصل منفصل علشان تعرف الفرق بين المتصل وبين المنفصل. وده طبعا اللي همزته تحت اسمه ايه، يبقى نعمل صح. طب ده حرف الف؟ لا ده حرف الف، ايوه قلنا الف متصل بيشبك في الحرف اللي قبله، نعمل صح. انطق وصل كل صورة بصوت حرف الف المناسب له. تعالوا نشوف الصورة الاولانية. دي صورة ايه؟ الابرة. قلنا اللي ماما بتخيط لنا بيها الملابس بتاعتنا. يلا بقى نقرا بسرعة بالراحة. إبرة. إيه برافو. أسد. برافو. سو برافو. هنوصل بالسكون. أرنب. أرنب. كده عرفنا حركات حرف الألف كويس جدا وحفظناه خلاص، احنا شطار وبنعرف على طول. طيب انطق وارسم دائرة حول صوت حرف ألف المناسب لكل صورة كالمثال. وكلمة المثال يعني هم عاملين لنا صورة وهم مختارين الحرف بتاعها.
خلاص. يبقى لما يقولك كالمثال يعني هما مختارين الحرف بتاعها. احنا قلنا الصورة دي صورة ايه؟ اخطبوط. اخطبوط. هقول اخطبوط، اخطبوط ولا اخطبوط؟ يبقى هو عايز الاو. طب دي صورة ايه؟ اناناس. هنقول ما قلناش بقى اناناس ولا اوناناس. يبقى نختار طب ده رق. قلنا خلاص اول ما يقف في الزور يبقى ده الف ايه؟ سكون. اشاره. اشاره. طبعا السكون ما ينفعش ينكتب في الاول خالص، يبقى اشاره ولا اشاره؟ اشاره، فنختار الاي. انطق واكتب الضبط المناسب لحرف ألف. كلمة الضبط يعني ايه ضبط يا ميس؟ كلمة ضبط يعني حط حركة الألف، لو محتاجة فتحة هتحط فتحة، لو محتاجة كسرة هتحط كسرة، لو محتاجة ضمة تحط ضمة، لو محتاجة سكون هتحط سكون. يبقى ضبط أحط الحركات. يلا نحفظ ضبط أحط الحركات، ضبط أحط الحركات ونحفظها. خلاص. طب تعال نشوف دي صورة ايه؟ كأس. يبقى هنا الألف وقف في زورك يبقى سكون على طول. أس أس الألف اتفتح بقنا يبقى فتحة على طول. ده صورة إصبع واحدة. إصبع. يبقى أحط كسرة. أرجوحة. أرجوحة. النشاط اللي بعده انطق وحدد موضع حرف ألف كالمثال. عندنا صور وبيقول لك حط لي حرف الألف مكانه فين، هو مكتوب في الأول ولا في النص ولا في الآخر؟ هنختاره، هنقرا الصوت وهنشوف. دي صورة ايه اللي في وجهنا بنشم بيها؟ هنشاور عليها ونقول ايه؟ أنف. أنف. نطقنا الألف في الأول. برافو. شوف هما حتى عاملينها اهو، بنعمله دايرة ونلونوها. طب ده اسمه ايه؟ نطقنا في هنا الالف السكون في النص. برافو. ده اسمه ايه؟ اللي هنا التلميذ بيعمل ايه قدامكم؟ بيعمل ايه؟ ماسك الكتاب بيقرا، مش كده؟ عشان هو الشاطر اللي بيعرف يتعلم القرايه ويقرا. احنا كلنا ان شاء الله هنتعلم القرايه وهنقرا. يبقى ده هنا بيعمل ايه؟ يقرا. بصوا يقرا. الألف جه فين؟ سمعنا صوته فين؟ في الآخر. برافو. صل كل شكل من أشكال حرف الألف بالكلمة المناسبة. عندنا هنا ألف وإي والألف المتصل. أرنب. طب خلاص احنا عرفنا بيجي في الأول. إبرة. وده الألف المتصل اللي في النص. عشان بيشبك فيه الحروف أو بيسبقوا الحروف. طبعا الصفحة دي احنا هنكتبها واجب. هنزل بالآ إي أو وإيه أقوله في زوري. وهنا الألف متصل وهنا الألف بردك متصل فتحة وسكون. وهنا أنطق حرف الألف. احنا بقى هنكتب دي واجب. هقول ألوان عايزة حرف ايه؟ إبريق حرف ايه؟ أذن حرف ايه؟ فأر حرف ايه؟ انتظروني حبايب قلبي ان شاء الله الفيديو الجاي في شرح حرف الميم بحركاته. ويا رب تكونوا حبايبي استفدتم من شرحي النهارده في حرف الألف. ما تنسوش تعملوا اللايك وتشتركوا في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.